سلام بنات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد الموديلات راقية من القفطان المغربي العصري، موديلات كتحمق، كنتمنى على انها تنال اعجابكم. المهم هاد الموديلات هادو اختاريتهم لكم اللي يكونوا زوينين وغيعجبوكم ان شاء الله. فإلا عجبتكم هاد التشكيلة هادي ما تنساوش تضغطوا على زر like وتبارطاجيو فيديو مع الصديقات ديالكم باش حتى هما يشوفوا الجديد في القفطان المغربي العصري. كيف ما كتلاحظوا هاد الموديل هذا اللي عندنا موديل غزال كيحمق. عندنا هذا الموديل هذا باللون الاحمر مطروز بالصقلي الحر، كتلاحظوا الخدمة ديالو خدمة راقية، وكذلك التصميم ديالو تصميم راقي زوين. عندنا هذا الموديل هذا فن زوين كيحمق باللون الابيض كذلك بالذهبي بالعقاد اكيد. هذا اللون في اللون المهم فاتح عليه شي شوية. كي كتلاحظوا الخدمة ديالو زوينة بزاف، الفصاله التصميم ديالو كذلك تصميم راقي جدا. هذا الموديل هذا كي كتلاحظوا كيجي خفيف هابط بالعقاد، كذلك زواق المعلم. هذا الموديل هذا كي كتلاحظوا الموديل ديالو موديل اللي هو راقي بزاف زوين. المهم حاولت انني نختار لكم تشكيله اللي تنال اعجابكم. اختاريت تشكيله اللي هي عصرية خفيفة، كذلك كاينين شي موديلات هكا اللي عامرين شي شوية، رغم ذلك مزيانين هكا الحضور، يمكن لك انك تلبسيهم في الحضور. بالنسبة حتى للبنات اللي باغيين يفصلوا شي قفطان وما عندهمش شي فكرة على الفصاله ديال القفطان كيفاش او التصميم ديالو، فهاد الموديلات هادو تقدروا تختاروا منهم الفصاله اللي تحبوا نتوما. المهم اختاريت لكم فصاله غزاله، تصاميم راقية، الطرز كذلك زوين، الخدمة ديال 2024 خدمة اللي هي زوونه، كنتمنى على انها تنال اعجابكم. كتلاحظوا هذا الموديل هذا عندنا في اللون الاسود، كذلك في الازرق، كذلك في الابيض، نفس الموديل ونفس التصميم. لاحظوا الخدمة ديالهم كي دايرة. هذا القفطان هذا في اللون الاسود مطروز بالعقيق، كتلاحظوا الخدمة ديالو والتصميم ديالو كذلك تصميم زوين بزاف. لاحظوا معايا هذا التصميم هذا تصميم خفيف زوين ما مشارجيش بزاف، جوج الوان. كتلاحظوا الحزام ديالو، الحزام اللي هو simple عادي. عندنا هذا الموديل هذا ديال القفطان، كتلاحظوا الموديل ديالو مع حيتاش دابا تبارك الله التصاميم كثارو. كتلاحظوا هذا الموديل هذا كيبقى قفطان واخا بالسروال كيبقى قفطان. عندنا هذا الموديل هذا كيف كتلاحظوا الليدين بثوب مختلف وهابط بالعقاد، جايين الوان متناسقين. هذا بثوب ديال المبره، لاحظوا التصميم ديالو كيف داير والطرز اللي فيه.